عليكم، منزلين فيديو جديد هسه. طبعا صار لي هواي ساحب، اسف على السحبة، بس هذا ان شاء الله راح نديكم محتوى جديد وان شاء الله يعجبكم. يقول لك اجعل الكرة تصطدم بالحائط اليسار. سوي هاي هيجي خطأ، ما فادت. نعيد يعني شنو كلب نيوتن، كلب نيوتن، كلب نيوتن، نيوتن عضة كلب. يلا نعيد. بس المفروض هيجي اي. نعيد والله يعني كل صعبة. كلب نيوتن، كلب نيوتن. الآن يطيح بالجهة المعاكسة. يا الله. يس، هاي أول مرة إن شاء الله نجاكم بمقطع جديد.